مرحبا بكم. درسلوا هوني ارسال براكتس كيس نمبر 13 اكزرسيس 13. كالعادة عندنا لي زوبجيكتيف على اليمين متاعنا والاكزرسيس على اليسار. اليوم عندنا 4 اوبجيكتيف. نشوفوا برينسيبالمون شنو هما لي زوبجيكتيف متاعنا في البراكتس هذه. دونك باش نستعملوا الفيلو كراب، باش نشوفوا الكونسيبت متاع nesting functions. nesting functions هو الكونسيبت اللي يخليك تستعمل دي فونكسيون في وسط دي فونكسيون في اكسل. دونك فونكسيون قبلها فونكسيون، والنست بالانجلي هو العش. دونك فونكسيون امبريكي في وسط فونكسيون بالفرنسي. باش نشوفوا الفونكسيون تريم شنو تعمل، وباش نشوفوا تريم داخله في وسط فيلو كراب. وكالعادة السنتكس نتاعنا تاع لي فونكسيون هوني. دونك هوني كالعادة الانجلي وهوني الفرنسي. الفيلو كراب شفنا فيها 4 arguments 1 2 3 et 4. الفالور ريشيرشي، الفيلو كراب تيبل، التابلو اللي مش لوجو فيه على الفالور ريشيرشي، الانديس دو كولون والتيب دو فاليداسيون. وتريم فونكسيون سامبل ياسر، فيها كان ارغيومون واحد. تكتب تريم وتحط السيلول اللي فيها التكست بتاعك. ريشيرش في بالفرنسي، و سوبر اسباس بالفرنسي. دونك بالفرنسي تعطيك انديكاسيون شنو تعمل هذه. دونك سوبر اسباس معناتها سوبريم لي اسباس. نشوفوا اليوتيليتي نتاعها. التابلو الاكزرسيس بتاعنا فيه 2 تابلو كالعادة. فيه 2 تابلو، واحد فيه لي برودوي لي كونتيتي لي بري والاوريجين نتاع البرودوي، وواحد فيه البرودوي وفيه البري فارغ. و اوتوماتيكمون نشوفوا اللي لازمنا نجيبوا البري من التابلو هذا للتابلو هذاك باستعمال الفيلو كراب. باهي، نبداو مع بعضنا ونشوفوا كيفاش باش ندخلوا الفيلو كراب وكيفاش باش نستعملوا التريم وعلاش باش نستعملوها. دونك اول حاجه كالعاده باش سيليكسيوني التابلو نتاعي الفارغين. دونك لي سيلول الفارغين اللي نحب فيهم الفونكسيون، وباش نزل على ايغال وندخل الفيلو كراب. دونك في ال ودوب ما تجيني ننزل على التاب، والفالور ريشيرشي هي البرودوي. دونك البرودوي هي الفالور ريشيرشي مش لوجها في التابلو هذا، وكي مش نلقاها باش نجيب البري نتاعها. دونك الفالور ريشيرشي هي البرودوي، نعمل الفيرغول مش تعدى الارغيومون الثاني. والتابلو اللي فيه الفالور ريشيرشي هو التابلو اللي على اليسار. دونك نسيليكسيوني التابلو، وهوني فيو كو لو بري في التروازيام كولون نجم نقف هوني ما نكملش حتى الاخر، على خاطر مانيش باش نجيب ما حشيش بالاوريجين نتاع البرودوي. دونك نجم نقف هوني ونستعمل الانديس دو كولون 3 باش نجيب البري من التابلو هذا. دونك هوني مش نقف في البري ومش ننزل على الافكات باش نفيرسي التابلو. دونك شوفوا باش ننزل على الافكات باش نفيرسي التابلو. دونك فيرسي الكولون والليني ولا الكولون كهو. دونك نورمالمون هوني فيو كو باش نكوبي لي سيلول اللي تحتهم. دونك فيرسي كان الليني. دونك نجم نعاود ننزل على الافكات ونخلي الدولار كان قدام الليني. نتعدى الانديس دو كولون. الانديس دو كولون قلنا هذا الان البرودوي، 2 فيها الكونتيتي و 3 فيها البري. دونك باش ننزل على 3 باش نجيب البري. والتيب دو فاليداسيون نحبوا اكزاكت ماتش. دونك نكتب سوا فولس سوا زيرو ونسكر البارونتيز نتاعي وننزل على كنترول بلس انتري. باهي، رينا هوني ليغور ان ا هي not available، معناتها الفالور اللي لوج عليها ماهيش موجودة في التابلو اللي عندي. زعما علاش الفونكسيون بتاعي ما جاتنيش. دونك
اول حاجه كي تستخدم ريشيرش في وما تجيكش الريزولتا ما يجيكش ديريكتومون تخمم تقول الفالور ريشيرشي فيها مشكله والا الفالور ريشيرشي في التابلو اللي لوج فيه مشكله. دونك هوني ايش باش نعمل؟ باش نجي للفالور ريشيرشي في لي دو تابلو ومش ننزل على الاف 2 ونشوف هوني اللي فما ان بتيت اسباس، فما بتيت اسباس هوني كيف هوني كيف وكان نشوف التابلو اللي لوج فيه ننزل على اف 2 نلقى اللي ما فماش اسباس قدام الكلمه اللي لوج عليها. هوني كيف ننزل مرتين. دونك المشكله في الاسباس. دونك انا لازمني نحي الاسباس من لي برودوي هذوما باش يوليو مكتوبين كيما البرودوي اللي موجود في التابلو اللي مش نجيب منه البري. دونك قلنا شوفوا فونكسيون جديده اللي هي تريم ولا سوبر اسباس. استعمل التريم نحيلك الاسباس اللي موجود في تكست نحيه، اما ما تنحيش الاسباس اللي ما بين الكلمات. كي تبدا فما كلمه وكلمه الاسباس اللي ما بيناتهم ما تنحيش، نحي كان الاسباس اللي من التالي والاسباس اللي من القدام وتخلي التكست هكاك تخلي التكست نظيف وما فيهش لي دوني الزايدين كيما لي اسباس، خاطر كي تتعاملوا افيك دي دوني مش تراو جميع انواع لي دوني اللي تتخيلوهم. مش تراو دي تكست في وسطهم دي فيرغول، في وسطهم دي تيغي، في وسطهم حاجات، ولازم تتعامل مع الوضعيات هذوما وتعرف كيفاش تنظف لي دوني نتاعك وتخليهم معناتها تخليهم تنجم تستعملهم في وسط لي تابلو لي فونكسيون تاعك. دونك التريم هذيا واحده من لي فونكسيون اللي تصلح كي تبدا عندك دي اسباس زايدين في الاف لي لين وتحب تنظفهم من غير ما تقعد تعمل فيهم بالوحده ولا تثبت بالوحده. دونك هوني مش نستعملوا التريم. دونك باش نفسخوا الفيلو كاب. دونك باش نعمل ديليت، واول حاجه مش نعملها مش نعمل نسيليكسيوني تابلو كامل ومش ننزل على ايدال ومش نبدا نكتب تريم تي ار اي جاتني اي وننزل على الام ومن بعد ننزل على التاب ونسيليكسيوني السيلول نتاعي وهوني نجم ما نسكرش البارونتيز وننزل على كونترول بلس انتري ديريكتومون وتوا عندي لي دوني نتاعي من غير اسباس هذوما. باهي نستوي شويه الكولون نتاعي. دونك هوني يجي السيباراتور ما بين لي دو كولون وننزل مرتين وتوا باش نشوفوا كيفاش الفونكسيون هذه تريم. تشوفوا هوني تريم هذيا باش نستعملوها في وسط فيلو كاب. دونك عندي تريم تاع تكست جي 9 في الكا هذا وهذه كلها توا باش نستعملها في وسط فيلو كاب. دونك شنو اللي نلوج الفالور ريشيرشي هي ما عادش البرودوي ولا البرودوي منحي منه الاسباس. دونك التريم نحات الاسباس ومش ولي نلوج على الفالور من غير برودوي من غير اسباس. دونك البرودوي وليت نلوج عليه من غير اسباس. دونك هوني النحي الاحمر ونشوفوا توا كيفاش باش نزيدوا الفيلو كاب نتاعنا. دونك باش نجي نعاود نسيليكسيوني وننزل على الاف 2 ونجي بعد الايجال ونكتب فيلو كاب وننزل على التاب. الفالور ريشيرشي هي التريم نتاع اللابتوب، التريم نتاع سمارت فون، معناتها اللابتوب من غير اسباس قدام، سمارت فون من غير اسباس قدام. دونك هذيا هكا كي ننزل يسيليكسيوني الارغيومون الاول ما عادش جي 9 ولات التريم تاع جي 9 ولات جي 9 من غير اسباس ولات كلمه لابتوب من غير اسباس. دونك هذيا الارغيومون الاول. دونك ننزل على الفيرغول
ونعاود نسيليكسيوني التابلو نتاعنا، نسيليكسيوني من الاول للكولون الثالثة وننزل على F4 و F4 باش نفيكسي كان لي ليني على خاطر باش نكوبي للوطة. ننزل F4 F4 ومن بعد ننزل على الفيرجول. لانديس دو كولون قلنا نحبو نجيبو البري، دونك لانديس دو كولون 3 خاطر موجود في الكولون الثالثة 1 2 3 دونك 3. نعمل فيرجول 0 باش نعملو اكزاكت ماتش، نسكر بارونتيز وهوني فيو لي سيليكسيوني عملنا سيليكسيون تاع الكولون الكل وزدنا التريم في السيلول الاولى باش ننزل على كونترول بلو سونتري، التريم باش تتعدى للكل. دونك هوني كونترول بلو سونتري باش نشوفو البري كيفاش باش يجي توا، مش كيما قبيله ماهوش باش يعطينا نوت افيلابل كيما قبيله، مش يعطينا توا البري فوالا. دونك كي ننزل على الاف 2 نلقى التريم في وسط الفيلو كاب. دونك هذا هو الكونسيبت نتاع nested function، معناتها اون فونكسيون موجودة في وسط فونكسيون. هذه الفونكسيون البرانسيبال وفي وسطها الفونكسيون تريم. دونك هذه سي كوم سي هذه النست معناتها عش بالنسبة للفيلو كاب والتريم موجودة في وسطها. دونك الكونسيبت نتاع nested functions مستعمل ياسر سورتو مع الاف. دونك سي الفونكسيون سي وسورتو كي تبدا عندك دي دوني تحب تنظفهم و ما تحبش تقعد تعمل فيه خدمه مانيويل، دونك تستعمل الكونسيبت هذايا باش تزرب وتربح الوقت. نعاودو نشوفو لي زوبجيكتيف نتاعنا. شفنا دونك الفيلو كاب، شفنا كيفاش نحطو اون فونكسيون في وسط فونكسيون. الفونكسيون اللي حطيناها اليوم سامبل معناتها ما فيهاش دي زارغومون كومبليكي، جوست باش تفهموا الكونسيبت معناتها شنو ليوتيليتي نتاعها. شفنا اللي فما كي يطلع لنا اون ايرور للفيلو كاب اول حاجه نعملوها نثبتوا في الفالور ريشيرشي. دونك ثبتنا هوني وشفنا اللي هوني فما ان سباس زيد وهوني لا. دونك لي دو فالور ماهمش كي بعضهم، هذاك علاش الانسان ما يقراهمش. دونك شفنا نيستينغ فانكشنز كيفاش نحطوا فونكسيون في وسط فونكسيون. شفنا تريم فونكسيون سامبل ياسر، دونك تكتب تريم ولا سوبر سباس بالفرنسي وتختار الفالور نتاعك و الفونكسيون تنحي لك الاسباس ديريكتومون. وشفنا كيفاش حطينا التريم في وسط الفيلو كاب باش نحات لنا الاسباس وجبت لنا الفالور مش كيما من الاول الفالور ما جاتنيش على خاطر لي دو برودوي والفاصون المكتوبين بها ماهمش كيما بعضهم. سنتاكس هوني كالعاده تلقاو الفيشي هذا في الديسكريبسيون، فيه دو فوي فيها ليكزارسيس وفوي فيها السوليسيون. دونك في ليكزارسيس كالعاده تلقاو لي زوبجيكتيف، دونك لي تاش اللي باش تعملوهم، تلقاو كيلكو انديكاسيون، والفوي الثانيه تلقاو فيها السوليسيون واللين للفيديو هذه باش تاخذوها كوم ريفيرونس. ان شاء الله الفيديو هذه تعاونكم في خدمتكم وفي حياتكم وقعدوا على درسلو. ميرسي.